بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بمعاقد العز من عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وبجميع أسماء كتابك وباسمك الأعظم أسمائك الحسنى وبكلماتك التامات المباركات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، أن تصلي على سيدنا محمد وأن ترزقني علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد يا غالبا غير مغلوب، غلبني على أعدائي. يا واسع المغفرة اغفر لنا، يا رازق الثقلين ارزقنا. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم اجعل لي يد العليا ولا تجعل لي يد السفلى. يا فتاح يا رزاق يا عليم، افتح لنا فأنت خير الفاتحين، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن كنت في أم الكتاب شقيا محروما ومقترا على رزقي، فامح من أم الكتاب شقاوتي واقترار رزقي، فامح من أم الكتاب شقاوتي وحرماني واقترار رزقي، واكتبني سعيدا مرزوقا موفقا بالخيرات، إنك مجيب الدعوات. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم إني أسألك بمعاقد العز من عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وبجميع أسماء كتابك وباسمك الأعظم أسمائك الحسنى وبكلماتك التامات المباركات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر أن تصلي على سيدنا محمد وأن ترزقني علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد يا غالبا غير مغلوب غلبني على أعدائي يا واسع المغفرة اغفر لنا يا رازق الثقلين ارزقنا اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان عسيرا فيسره وإن كان قليلا فكثره وإن كان كثيرا فبارك لي فيه اللهم اجعل لي يد العليا ولا تجعل لي يد السفلى يا فتاح يا رزاق يا عليم افتح لنا فأنت خير الفاتحين وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إن كنت في أم الكتاب شقيا محروما ومقترا على رزقي فامح من أم الكتاب شقاوتي واقترار رزقي فامح من أم الكتاب شقاوتي وحرماني واقترار رزقي واكتبني سعيدا مرزوقا موفقا بالخيرات إنك مجيب الدعوات